السلام عليكم ولاد البلاد، تحية لكم وعيد مبارك سعيد الحباب. كي دايرين؟ بخير. المهم ما عليناش، بلا ما نطوع عليكم ونتمنى نكون خفيف على قلبكم. اخوتي، هانتوما كتشوفوا الحالة ديال المغاربه، 6 ديال المغاربه موجودين في السعوديه. السكن ماشي مشكل، انتم كتشوفوا الحالة شحال بينا هنايا وما عليناش. المهم صابرين هاد الظروف هذه، راكم كتعرفوا الجالية المغربية المقيمه في السعوديه، عارفين الظروف. المهم بغيت غنقول لكم، ومنين هضرنا على ماشي المشكل هو السكن، المشكل صابرين فيه، راكم عارفين. المشكل هو الراتب يا اخي والخصومات، الخصومات اللي وصلت تقريبا حتى 600 ريال بدون سبب. ومني كتكلمنا اخويا على الراتب ديالنا وبغينا نهضروا على راسنا، قالت لك ما كاين راتب، ولا بغيتي تشتغل اشتغل ولا ما بغيتيش الباب كتار من كتافك. وخويا راك عارف حنايا راك خدامين على والدينا وعلى خوتنا وما قديناش نستمروا في هذا الشغل هذا، حبسنا. مني حبسنا اخويا دارت لينا هروب هروب، وحنا موجودين في السكن عندها. انتم كما كتشوفوا حنا ما هربانين ما والو، غير كل الظروف ديالو. اللي عنده ولادو ما باغيش يبان على وجهه، غير راكم عارفين ولادو مع الدراري مع داك الشيء ربما يتاثروا بهاد الظروف اللي حنا فيها. المهم ماشي مشكل، الحمد لله على كل حال. كنطلبوا لا كاين شي محسن، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، الا لك ممكن التدخل في هذا الشيء هذا، الله يرحم لكم الوالدين. راه وصلت اخويا بين العظم، راه وصلت العظم. وكنناشدوا كنناشدوا كنناشدوا صاحب الجلاله، صاحب الجلاله نصره الله. والله العظيم، والله العظيم راه بعض المرة الى افكار كتجينا نبان خياليه، ولكن التربية ما مربينش على ديك الافكار. ولا اله الا الله محمد رسول الله. وكنقول لكم الله يجازيكم بخير وسمحوا لي، ونتمنى ما نكونش ثقيل على قلبكم. والله اخوتي يكون جا واحد مثلا يطلع علينا تيتاسف هادشي اللي حنا فيه، يتاسف يتاسف. كنقول لكم الله يرحم الوالدين وسمحوا لي، ونطلب الله، نطلب الله هذا الفيديو يلقى اقبال والمحسنين يكونوا يستوعبوا الامر والتدخل. الله يرحم لكم الوالدين، جزاكم الله خيرا وعيدكم مبارك سعيد. حنا راه ما عيدنا، ما كلينا اللحم، ما ضحكنا، ما لعبنا، ما نعسنا، ما والو. وصل العظام، حسبي الله ونعم الوكيل في السيده.